Hello les copines, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. تلاقوا اليوم في فيديو جديدة اللي راح تكون حلقة ثالثة من سلسلة فاشينيستا. اليوم le sujet راهو très très important. D'ailleurs بزاف ناس يسقسيوني على هذا الموضوع. Sinon اللي مازال ما شافتش الحلقة الاولى والثانية ما تنساوش تروحوا تشوفوهم parce que فما aussi des sujets très importants اللي راح تستفادوا منهم بزاف بزاف. Sinon le sujet تاعنا تاع اليوم راح يحكي على حاجة مهمة جدا جدا اللي هي les morphologies. وش هي la morphologie؟ La morphologie هي la forme du corps. كل وحده فينا تنتمي الى morphologie معينة. كاين العديد من les morphologies، كل وحده و la morphologie تاعها، كل وحده وشكل الجسم تاعها. Donc كي تعرفوا la morphologie تاعكم راح تيفيتيو بزاف des erreurs اللي تقدروا ديروهم في le style تاعكم، في الحوايج اللي تلبسوهم، في الحوايج اللي ما تلبسوهمش. اليوم راح تتعرفوا على les types de morphologie، نوع la morphologie تاعك اللي راح systématiquement تستخرجيها من هاد la vidéo، وشي هما الحوايج اللي لازم تلبسيهم والحوايج اللي ما لازمش تلبسيهم باش ما تلبسيش حاجة ما تخرجش على morphologie تاعك وما تخرجش على la forme تاع le corps. Bon، نحكي لكم واحد le cas اللي capable يصرا بزاف بنات باش تعرفوا l'importance تاع انكم تعرفوا la morphologie تاعكم. Parfois نشوفوا par exemple طفله لابسه une pièce، robe ولا veste ولا بونطالون، تعجبنا بزاف هذيك la pièce، نسقسيوها منين شراتها ونروحوا نشريو la même pièce، alors que كي نلبسوها ونروحوا للدار ونلبسوها ونشوفوا رواحنا ما تعجبناش هذيك la pièce علينا ونندموا على شريناها و capable حتى نرميوها، وهكا نكونوا خسرنا دراهمنا في n'importe quoi. علاش ما خرجتش عليكم نفس la pièce كيما هذيك الطفلة؟ وعلاش ملكتوا هذيك la pièce وما عجبتكمش؟ Parce que tout simplement ما عندكمش la même morphologie تاع هذيك الطفلة. هي la morphologie تاعها ولا la forme تاع le corps تاعها شكل، وانتوما شكل واحد اخر. C'est pour ça ما جاتكمش la pièce كيما جاتها هي باهيه. C'est pour ça لازم تعرفوا كامل la morphologie تاعكم parce que الحاجة راهي super importante. Alors نبداو باول morphologie اللي هي la taille 8. La taille 8، رقم 8، كما راكم تشوفوا في la photo هنايا. راح نقول لكم les critères تاعها وشي هما باش تعرفوا اذا نتوما taille 8 ولا لا. La femme اللي عندها la taille 8 واش يكون عندها؟ يكون les épaules تاعها ولا الكتفين تاعها en parallèle، في le même alignement مع les hanches تاعها. كي تقيسي الكتفين تاعك يكونوا في نفس المستوى، في خط متوازي مع les hanches تاعك. والحاجة اللي تميز la taille 8 على بقية les tailles ولا la morphologie 8 اللي هي الخصر. La femme en taille 8 يكون عندها الخصر ضيق ويكونوا les épaules و les hanches يكونوا هكا واسعين على الخصر تاعها. Donc هذيك هي la femme اللي عندها la taille 8. هي الحاجة اللي لازم ديرها la femme 8 باش تبرز la taille تاعها، باش تكون لابسه الحاجة صحيحه. Donc اول حاجة واللي indispensable واللي لازم ديرها la femme اللي عندها la taille 8 باش تبرز la taille تاعها وتلبس حاجة اللي تخرج عليها اللي هي il faut marquer la taille. لازم تماركي la taille تاعكم les filles اللي عندكم la taille 8 parce que عندكم خصركم ضيق. Donc وحده كي يكون عندها taille 8 وتلبس حاجة droite ماهيش راح تبان عليها الحاجه، l'outfit ولا la tenue. Sinon كي تماركي la taille تاعها avec une ceinture تجيها الحاجة très très رقيقه، ceinture خشينه ما يهمش. Sinon avec une découpe، تلبس حاجة اللي تكون مقصوصة هنايا، عندها découpe هنايا جهة الخصر، ولا تكون cintrée avec des pinces، voilà. Donc اول حاجة ديروها لازم تماركيو la taille تاعكم، تماركيو جهة الخصر تاعكم وتبينوا بلي عندكم خصر ضيق parce que هذا c'est un point vraiment très très fort في la taille 8. Voilà، donc نحط لكم les photos هنايا تاع الحوايج اللي تقدر تلبسهم la femme en taille 8. Soit pantalon، لازم تماركي la taille وتلبس un pantalon taille haute، soit jupe، il faut marquer la taille avec une ceinture. لا لبستو robe aussi، marquer la taille soit avec les pinces، la découpe ولا ب les ceintures. Donc هذه حاجة très très. Après عندنا la morphologie ولا la taille X. La taille X تجي كيما هنايا في la photo كيما راكم تشوفوا، هي تشبه بزاف بزاف la taille 8. Parfois يصنفوهم مع في la même catégorie، mais كاينه différence صغيرة واللي هي très importante. La taille X c'est une femme اللي aussi عندها les mêmes critères تاع la taille 8، عندها les épaules تاعها يكونوا en parallèle مع les hanches ويكون الخصر تاعها ضيق، mais la différence بيناتهم هي la femme en taille X يكونوا عندها les épaules très très larges، يكونوا عراض les épaules تاعها، كتفين تاعها عراض و bien sûr en parallèle مع les hanches. Donc كاينين حوايج اللي لازم تيفيتيهم la femme اللي عندها la forme X، اللي par exemple تيفيتي ما تلبسش. تلبسش par exemple le haut يكون عنده des épaules dénudées، معناها يكونوا les épaules تاعو ما عندوش، يكون من هنايا هكا مفتوح منه ومنه، parce que ça va augmenter la largeur تاع les épaules تاعها ويبان كتفها باللي عريض اكثر واكثر، وهذه حاجة اللي مش مليحة بزاف بزاف. Il faut éviter la découpe اللي تجي كيما هكا، ما عندهاش خلاص ni bretelles ni حتى حاجه، parce que tout simplement راح تزيد t'augmenter في le volume تاع الكتفين تاعها ويبانو très augmentés. Donc هاد الحاجة لازم t'éviter ها، sinon دير نفس الحوايج اللي يديروا la femme en taille X، اللي هي il faut marquer la taille soit ب ceinture، soit ب découpe، soit ب les pinces، il faut marquer la taille في كلش. La troisième morphologie اللي راح نحكيو عليها اللي هي la taille H ولا la morphologie en H. Donc la taille H، c'est une taille اللي les critères تاعها كيما راكم تشوفوا في la photo، les critères تاعها يكون les épaules مع الخصر en parallèle مع la taille مع les hanches. Donc تجي هكا la femme تجي carrée، ما عندهاش الخصر منحوت، تجي هكا carrée. Donc d'ailleurs نقول لكم بلي كامل les morphologies وكامل les tailles وكامل les filles وكامل les femmes، elles sont belles، elles sont jolies. Donc كامل les tailles كل وحده عندها le point fort تاعها. ما تقولوش بلي انا هاد la morphologie donc ماشي مليحة، non، كامل on est toutes belles، voilà. Sinon كيما قلت لكم، la morphologie en H تكون كامل كيما هكا carrée، ما عندهاش الخصر منحوت. كاينين حوايج اللي لازم t'éviter هم la femme اللي عندها la taille H، لازم t'éviter هم اللي هما il faut jamais porter حاجة اللي تكون عندها découpe هنايا sous la poitrine. Jamais تلبسوا une robe ولا حاجة اللي تكون عندها découpe هنايا، soit كانت من هنايا large ولا كانت droite. L'essentiel ما تلبسوش حاجة اللي عندها découpe هنا تحت la poitrine، parce que tout simplement تبانوا فيها étouffée، تبان فيها la femme étouffée، مخنوقه تبان. Voilà، tout simplement évitez و jamais jamais تلبسوا حاجة اللي تكون مكسوسه هنايا، كيما هاد la photo اللي هنايا. Découpe اللي تخرج على femme اللي عندها la taille H هي la découpe droite. يخرجوا عليكم الحوايج اللي يجيو هكا droites، parce que ما يبينوش بلي ما عندكمش، ما كانش هنايا النحت تاع الخصر. Par contre يبين لكم la silhouette تاعكم، تبان عندكم واحد la forme مليحه، تجيو باهيين في اللبس، voilà. Donc لازم تلبسوا حوايج اللي يكونوا droites، soit les blazers، لازم تلبسوا une veste blazer اللي تكون vraiment droite، ما تكونش cintrée منه، ما يكونش ولا la taille H. Donc باش تلبسوا حاجة اللي تكون tendance، اللي تكون فيها هكا une touche ولا، parce que كيما قلت لكم les ceintures à éviter، les découpes à éviter. Donc لازم تلعبوا على côté من هنايا من الفوق في le haut، تلعبوا في les manches، تلبسوا par exemple des manches اللي يكونوا هكا bouffantes، اللي يكونوا بالون، اللي يكونوا فيهم هكا une touche هنايا في les manches. تلعبوا aussi على le décolleté، il faut dégager le décolleté تاعكم، تلبسوا حاجة اللي تجي هكا، تلبسوا رقبة اللي تجي carrée، اللي تجي V. تلعبوا في la taille suivante اللي هي la morphologie en A، اللي هي la taille A كيما راكم تشوفوا فيها في la photo. Donc شنو هما les critères تاع la taille A؟ La femme واش تكون؟ يكون عندها des épaules étroites، يكونوا les épaules تاعها ضيقين، ما عندهاش presque les épaules، يكونوا ضيقين، و تكون من هنايا عادي، ومن هنايا جهة les hanches يكونوا les hanches تاعها واسعين كيما راكم تشوفوا في la photo. Donc هذه هي la femme اللي عندها la taille A. شنو هما الحوايج اللي لازم t'éviter هم في les vêtements؟ Donc اول حاجة لازم تلبسوها اللي هي من ال côté bas لازم تلبسوا حاجه، اول حاجة il faut marquer la taille avec une ceinture، وتلبسوا حاجة اللي تكون la matière تاعها fluide، اللي تكون la matière تاعها souple، fluide، خفيفه. ما تلبسوش حاجة اللي تكون vraiment خشينه من تحت واقفه، parce que راح تزيدو t'augmenter le volume تاع les hanches تاعكم. Donc لازم تلبسوا un tissu هكا اللي يكون fluide، par exemple foulard، par exemple sais pas، بزاف les tissus اللي يكونوا هكا خفاف، soit في les jupes، soit في les pantalons، ويكونوا en forme هكا évasée، باش تبينوا la taille تاعكم، تmarquer وها، en même temps ما تبينوش l'augmentation اللي كاينه في les hanches. هكا كيما راكم تشوفوا تقدروا تلبسوهم. تقدروا تلبسوا aussi des pantalons fluides اللي يكونوا هكا larges من تحت، يكونوا la découpe تاعهم droite، يكونوا en plus surtout يكونوا طوال بزاف، الطول يكون طويل بزاف، soit في les jupes، soit في les pantalons، هكا باش تبينوا تعطيو هكا واحد اللمسة la silhouette تاعكم، وتعطيو واحد la longueur ال côté bas تاعكم، voilà. Donc لازم تلبسوا des matières اللي يكونوا fluides، وتحاولوا تلعبوا ثاني même على les couleurs. حاولوا من تحت تلبسوا une couleur اللي تكون sombre، اللي تكون ماهيش فاقعه، ماهيش فاتحة aussi، ما تبينش le côté اللي لتحت، وتلبسوا la couleur اللي تكون flashy، اللي تكون هكا باينة من هنايا من الفوق، باش تمد le volume، تمد للعين كي يشوفها واحد يبان بلي من هنايا عندكم volume في الكتف تاعكم، ومن هنا من تحت جايين morphologie V. La morphologie V هي عكس la morphologie A، تجي كيما هكا، les épaules يكونوا très larges و les hanches يكونوا. يكونوا ضيقين، ما عندهاش des hanches اللي يكونوا développées كيما راكم تشوفوا في la photo. Donc هنايا في هاد la silhouette عندكم زوج حلول. الحل الاول هو انكم تركزوا على ال côté اللي الفوق، انكم تنقصوا فيه، والحاجة اللي تحتها انكم تزيدوا فيه، تزيدوا في le côté bas. Sinon الحل ال deuxième هو انكم تلبسوا حاجة droite اللي تبين لكم باللي كيما les épaules تاعكم اللي راهم très larges، كيما les hanches تاعكم اللي راهم ضيقين. Donc تلبسوا حاجة droite ما يبانش le côté bas تاعكم باللي راهو ضيق، تبانوا قد les manches، قد les épaules تاعكم كيما ال côté. الحل ال deuxième هو انكم تلبسوا حوايج اللي ولا des matières اللي يكونوا تحت اللي يكون تماركي la taille، mais la matière اللي تكون تحتها تكون matière اللي شوية تكون rigide، اللي تكون شوية ثقيله، شوية خشينه. Par exemple في الشتاء تلبسوا، ديروا des jupes هكا en tweed، ديروا des pantalons en tweed، ال tissu اللي يكون شوية خشين هكا باش يبين بلي راكم عندكم في le côté bas وما كومش ضيقين وما كومش très minces في le côté اللي تحت. Sinon تلبسوا حوايج اللي عندهم des poches latérales، par exemple une veste اللي تجي هكا من هنايا، il faut dégager un peu le décolleté، تلبسوا حاجة اللي شوية تجي هكا مفتوحه، و par exemple cache-cœur ولا forme V ولا و ceinture la taille ولا تكون droite كيما تحبوا. Sinon تلبسوا حاجة اللي عندها كيما قلت لكم des poches latérales، veste تكون من هنا عادي croisée، ديروا la ceinture tout simplement، mais ديروا لها deux poches هنايا، ديروا لها جياب هنايا. كي ديروا لها جيب هنا وجيب هنايا راح t'augmenter من le volume تاع les hanches تاعكم، ما تبانوش بلي عندكم des hanches اللي vraiment يكونوا ضعاف وضيقين. Copines، وصلنا la fin تاع la vidéo. هادو هما les morphologies اللي كانوا. J'espère تكوني عرفتي واش من morphologie نتيا، واش هما الحوايج اللي لازم تلبسيهم والحوايج اللي لازم t'éviter هم هكا باش t'éviter les erreurs تاع la mode، باش تلبسوا الحاجة اللي تخرج عليكم، باش تنعتوا le point fort تاعكم وتكون عندكم une très très belle morphologie، une très belle. كل وحده فينا عندها un point fort، عندها حاجة spéciale فيها، عندها جمالها الخاص. Sinon لازم تشوفي انتي روحك جميلة وتتقبلي روحك بكامل واش عندك، بعيوبك، محاسنك، مساوئك، بكل شيء، وتحبي روحك، parce que une fois تحبي روحك راح ترسلي هاله وتنشري هاله للناس اللي راهم في l'entourage تاعك وتخليهم même هما يحبوك. Sinon اذا كنتي انتي ما تحبيش روحك كيفاش راح يحبوك الناس؟ Voilà، donc لازم تحبوا رواحكم. وفي هذا ال sujet بغيت نقول لكم شكرا على الحب تاعكم بزاف بزاف بزاف، شكرا على les likes، les commentaires، le support تاعكم، شكرا لكم بزاف بزاف. لا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تخليو لي les likes تاعكم، les commentaires تاعكم، وتابعوني على انستغرام parce que تما ديما نحط لكم الجديد، وتشتركوا في القناه. ونخليكم دركا ونتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله اللي راح تكون soon. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في la prochaine vidéo. Bye bye.